كتاب الله دستوري، كتاب الله دستوري، وخير الخلق أسوتنا، بسنته جلا نوري، بهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري، وخير الخلق أسوتنا، بسنته جلا نوري، بهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري، وخير الخلق أسوتنا، بسنته جلا نوري، بهدي الحق أرشدنا. لزمت محاضن القرآن فذكر الله يسعدنا، عرفنا إخوة الإيمان وللأخيار صحبتنا. تميزنا بكل الفن وتجمعنا محبتنا، وصدق القول نعرفه، وخير